لك لا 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 لا. بصح ماما خليني برك نفهم لك. Tu me fais rire. العام كامل وانت تدوري ما جبتيش الباك تاعك ودرك حبيتي تروحي vacances، هنا تقعدي ومن البيت ما تخرجيش. ايه يا ماما حرام عليك، باش انا بكري ما ديتش الباك اكثر من 70% ما جابوش. أروح ماما. تخليني هنا مع جدة. صرف الفعل أكل وصرف الفعل ذهب. بابا والفعل سرق. ها؟ الفعل سرق ممنوع بنتي، الفعل سرق في الصرف ممنوع. بابا يشوف معاها. عندها الحق، قالت لك لا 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 لا. واش تقولي؟ صح تحاميت هو جدة خايلة. قالوا لك لا لا، هنا تقعدي معايا. قريهم قريهم شوية مليح. هي في الحقيقة بنتي ممنوع وموش ممنوع. يلا اكتبي. هو يسرق، هي تسرق، هم يسرقون، يدبروا رسالهم. تخطي راسنا. بابا بابا ونحن؟ ها؟ نحن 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 لا نسرق. أي. ممنوعة في الصرف. يلا يلا نوضوا ترقدوا، نوضوا نوضوا خلاص طال غدوه ان شاء الله. نوضوا نوضوا ولادي نوضوا، مشى الحال. يلا. هيا هيا با، هيا هيا هيا، روحوا روحوا ترقدوا. نحن ناخذ. يلا يلا نروحوا نحضروا ربحنا. يلا. ربي يستر. علاه؟ هاد المرة قلبي راه مزير. ما عندها علاه يتزير، هاد المرة حاكمة. هي هي يلا هي. نعرفوهم وما سلكناش يا درا اللي ما نعرفوهمش. بصح تقول لك عجوزة وحدة. هيا نمشي نروحو. هيا. ما نغيطكش. طالع. وعلاه راكي تخزري فيا؟ خفي بيتك رقاد. لا قريب عرفتها عرفتها، ما صابت ويدها تحكمني، حكمتني كيك على famille خرجوا flagrant délit. ربي يستر ربي يستر، غير اطلع. قلبي مزير بصح. فيلا مليحة خبز. راحت لي. يا حوجي هذا وين راح؟ الحمان البرد ما فهمتش. راحت فرصة على اخت مشي هي. La grippe bonne confirmation. تبعني ما تخافش. حي على الرجلة، خفت مشي بانية وحدها. عجوزة وحدها. Bien sûr راهي بوحدها، شوف رايحة كاع فيها مقرقبة، باقي لها غير الرحمة والما يحمى. وش انا؟ راك sûr بلي مرا كبيرة وحدها. واه راني sûr. لا روحي وحدك وانا استنى هنا. حي دوك انت بوجهي باغي تخسرنا الخدمة. انت من نهار تزوجتك شفت الحبس. كتلتني la grippe، كتلتني يا برد الحر برا. ان شاء الله. شوتني حركتني. شو هذا؟ ان شاء الله يا الله يا ربي. احملها واسكت. هاي ضربت. هاي الضربة أنا جاي ماشي الحبس القبر يا سلام. أنا اللي تخيل هادي غير الحمارة دايرت لي هاك. راح نطلع على ديك المصيبة. يلا اسمع، هاد الخدمة صعيبة بزاف، لو كان غير نولو مسافة العين وما نشربش. يلا واش قلتي؟ راسي مين دخله؟ على باليش كيفاش ما على بالك جايبتني القبر وما على بالكش؟ ياك انت الراجل. لا هاد الساعة ما نظنش. الله يجيب الخير اسيدي. يهبلونا هذا. مالهم ابن عمي مالهم؟ يا ابن عمي يا دي كونتاكت هذه. راهي دير ريجيم مسكينة. مسكينة. التقربيع ما فهمت والو، الفوق التحت ما كان حتى حاجة. راحوا جواك ما دوك الناس راهم جايين يكومبو مولين الدار راحوا هما جاو يا راهم موليين. سلمي مكتفين سلمي مكتفين. روحوا ترقدوا، روحوا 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 سلمي مكتفين. روحوا صبحوا بخير صبحوا بخير. روحوا روحوا روحوا. نقول لك راني نشم في ريحه قارصه. انا تاني نشم في ريحه الحريق. راسي راسي يا راسي. هذه حالة راني فيها. ها الكنة تروح تحوس والعزوجة تقعد في الدار. هاو كلشي بالمقلوب، كلشي بالمقلوب. واللي تحكم في حكامها صاحبتي، بصح la faute ماشي فيا، la faute في ولدي. هاو التربية تاعي واللي تتقوده من الودنين. هذا الدار راهي anormale ولا انا راني anormale؟ جات سيري وحدها. ابويا راس، ابويا راس راس. خير ان شاء الله ثاني. يا حوجي حوجي حوجي. يا ربي سيدي شواله هذا الزقاسنيه معايا contre انايا لك لهذيك المصيبة راهي راقده. هذا الحس شهوة. لا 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 نطلع نشوف الفوقه. اليوم راني garde malade، راني عارفتها. في جهنم خلوني نرقد في جهنم. سلمي كتفي سلمي كتفي. مرة حكمتكم. انا هذا الحس غادي يهبلني. نرقد خير لي باش ال moral يبرد شوية. ما نرقدش. la grippe يلق لها تحميمه. نروح نحمم. باب تاع الحمام بالله سبحان الله عمرها ما صرات. اليوم نهار الحس حمام بالله. واه نهار ما راش يعجب. دوش دوش. لا ما ندوش. دوش خير طلع علي هذا الحمام. على خير. هي صح خبزه بصح صعيبة. واه واعرة واعرة. شفتي ذاك الراس؟ هو مسلمين ومكتفين، مسلمين ومكتفين، مسلمين ومكتفين، مسلمين ومكتفين، مسلمين ومكتفين. إلا انتوما لا لا روحوا تبخروا معانا، وإلا انتوما هما مسلمين ومكتفين. احنا انتوما، لا احنا هما. هما نحن لا نسرق، نحن لا ناخذ، نحن تحت راسنا. انا مرتي كي حبينا العجوز وحدها كتقول لي وحدها، انت راكي ما راكيش وحدك. لا مانيش وحدي، راني معاكم. خليها بيناتنا، لا قصرة لا سلابية، couvre-feu العشية، دموع نستناو شوية حتى تخلص بيناتنا. oui عندك الحق، الدعوة يهبلتنا، طفي برك الضو استر على راهنا بيناتنا، خلاوها وخلاوها مخبلة ومهملة، انتم لا كان فهمتو حنا شي مهمة.